شفتي هاي خامة الفشاش ما تبيض او القبر، حتى الكبر ما تبيض، تشفن حتى تشفن. شفتي؟ اقل كان اجت الدجاج العجوز ما تبيض. بعدش ما تبيضين او القبر بعد تصير كبر شو تصيرين؟ عادي اوي عادي. مع الاسف هاي الدجاجة الكبيرة العجوز ما تبيض، لازم تبيض حالها حال الدجاج، وانا لازم اجيب لها بيض على مود عندها ثقة تصير حتى تبيض لنا. شو قاعد؟ هاي خوش بيضة كبيرة عليها، خلنا نبدها من جام الزرف. يما بيضت. اخي بيضت الدجاجة العجوز، بيضت، تعالوا. اكل شن بيضت. الخير والبركة، صار لك ايش قد؟ اي والله بيضت، صار لي سنين ما بيضت شي بيضة، ايش بيضت انا؟ هذا معجزة تاريخية لي، وانا مرة كبيرة. ولا تنكر الاصل هاي، ولك انا ما جبت لها بيضة، مع الاسف هاي النسوان ما تستحي، انا اعلمها جاية انا. ولا كنت ما عندك غيرة ما تستحين؟ غاب عندكم اجتماع وانا ما ادري. اسفين على الازعاج، خلينا نشوف البيضة البيض فيها بالله. شو بالله؟ خوش بيضة اصلية، تفرقت بعد. انت يا هو خالي عمي جدي ابوي، قل لي يا هو. لا ابوي انا ابوك، اعرفك عليه، ابوك الجديد. ابوي؟ ولك زرفت اذاني؟ نعل على والديك، هذا مو ابن. لازم اعلمه ان هذا مو ابني، بس شاقني على المرأة بس لقيتها. عايز يا ام علي، خلنا ناخذ الطفل وياه على مود يتعلم، احسن ما قاعد. لا اخوي. ايش بيك؟ خليه يطلع عماله يتعلم شلون ياكل، شلون يبعد بسطيه مال شاي، بسطيه مال سجاير، يتعلم من هسه، ما احسن ما قاعد مقابلك. وثاني شيء هو ترى من هسه لازم يتعلم، اذا ظل كبر ظل عاجز ما يقدر يطلع لا من هنا ولا من هنا. شو تقولين؟ خلنا ناخذه وياي. لازم نفوت عينه وخليه يطلع وياي هسه عماله قبل. لا. يلا تعال ابوي، سلم على امك، قل هسه راح اتونس شوي ابوي وارجع. اخ والله ازعل ابوك، لا ابوك لا ابوي يجيبك وياي. تعذرين اسفين، لازم اخذه وياي، لازم يتعلم هذا. تعال. انت هاي الطوبه اللي نقبقبها يمك، راح انقدها لك هاي الطوبه، بس لازم تتعلم شلون تجيبها. خوش؟ تنقدها لهناك وانت تجيبها.